بونجور مدام ليلى، كي دايره امورك؟ هانيه صحيحه الحمد لله. بغينا نولفوا لكم مدام ليلى، حتى هي في واحد وجه اعلامي بقات تبان معنا في اليوتيوب، حيت هي تبارك الله عندها واحد الخبره كبيره في هذا المجال ديال لاباغا فارماسي. من غير داك النهار قلت لكم عندها في التجميل، دابا عندها في لاباغا، واليوم جات تهضر لكم على ليجين بيكودونتير، يعني ليجين وقايه الاسنان واللثه. مدام ليلى تفضلي. السلام عليكم، جمعة مباركة. دونك جيت نهضر اليوم على وقاية ديال الأسنان والنظافة ديالها. دونك فوالا عندنا الديكام اللي هما تيكونوا مختصين على حساب التشكيل، كو سوا اللثة، الطخ، الرائحة، فاش نكونوا دايرين لي زامبلون، ولا كنكونوا دايرين اوسي لوغتو. داكوغ شاك كام تيكون فيها مجموعه ديال كل مجموعه تكون فيها الروتين ديالها. دونك المجموعه اللي معروفه بزاف اللي هي غوم وبريزيدون، هادو غنيات على التعريف، هادو كلشي الناس كيعرفوهم، كلشي تيعرفوهم. وكما تتشوفوا معنا باغ اكزومبل جانجيدكس اللي هي على حساب التا اي لو طاخ. داكوغ عندنا الباغويكس اللي هو مشاكل ديال اللثه، كتسير بالدم ياك مدام ليلى؟ كتسيل بالدم فوالا. دونك وكتكون لا جونسيف تتهرب ليهم، كتهرب السنه من اللثه، من السنه تتهرب من اللثه، من اللثه اكزاكتومون. عندنا الوايتنين سافيتير التبييض، بلونشور هي بلونشور. عندنا لا غوم بلو كي هذاك جديده المشاهدات ديالنا. سي نوفو، هو اللي لابيليزي ايكوسير. دونك فريمون لي زانغريديون اللي فيه طبيعيين 100%. اباز ديال النعناع ياك بالي بحال النعناع تما لا مونت لا اكزاكتومون باش تعطيك لا فريشور اكزاكت سير. هانتوما عندنا الاكتيفيتال، هذا تيكون مع هذا البرودوي اوسي حيت ايجيان تاع يوميه. بان دو بوش بان دو بوش تيدار يومي. باغ اكزومبل تيكون غير باغويكس ما يمكنش نفوتو فيه 10 ايام. باغويكس هو تريتمون، سا تريتمون. دونك ما تقدروش نفوتو في لو بان دو بوش بلوس كو 10 جور، نديرو 10 ايام وتنحبسوا لو تريتمون. مي لو دونتيفريس تيبقى لنا نديروه يوميا ماشي مشكل. عندنا عاود الالي كونترول. هذا الناس اللي يكون عندهم واحد الافرازات ديال الرائحه في الفم، دوك تيكونوا مديرونجين، ولا تيكون الناس يكميو. دونك تقدر مورا الريحه تبدل لهم الرائحه ديالهم. كاين اوسي الناس كتكون عندهم مدام ليلى الريحه طالعه من المعده. اكزاكتومون. وخصو دوك المشاكل تيكونوا بزاف في رمضان. اييه فريمون هذوك. Voilà. Après, on a l'ortho, tout ce qui est ortho, les appareils dentaires. Donc, on a le bain de bouche. Après, pour les enfants, qui est normalement à partir de 2 ans, 3 ans, wow, 7 ans plus. 7 ans et plus. Donc, 2 ans كنبغيو نعلموا الدراري ديالنا حتى هما لابيتود باش بقى يبغوسوا لي دون ديالهم من الصغر. Exactement. مدام ليلى شنو هو هذاك لافت بوغ لي زارت ياك؟ Pour les arts, الناس اللي يكون عندهم دي زارت. وي. فوا تيكون عندنا لي زارت سويت كلينات شي ماكله ماشي هي هذيك، ولا تيكونوا يسوفي. كاين الناس هي تقدر تاكل قرقاعه ولا شي حاجه مالحه تتنوض ليها، ولا الفاتيك على حسب كل كا. دونك هذا سي لوكال تيدار. داكوغ. وتا هو في لاكام نورمالمون ديالو راه اللي اكزيست فيه حتى لو بان دو بوش ديالو. داكوغ باش نمشيو للفمنا. وعندنا الناس سونسيفيتال، لا غام سونسيفيتال فريمون اللي هي كما تنشوفوا تقدر تشرب شي حاجه بارده تدورها سنانها، ولا شي حاجه سخونه. دونك فريمون الاسنان تيكونوا تري سونسيبل، حساسين بزاف. فوالا. وهنجي لكم واحد لاكام كو انا كتعجبني بزاف، بوتوت. دونك الناس اللي ما عندهمش مشاكل هيلو طاخ شي حاجه شويه باش تكون عندهم ريحه زوينه في فمهم ايتو، عندنا لاكام بوتوت وفيها بليزيور بارفان. عندنا لا مونت اوكاليبتوس، عندنا لا كانيل، كلو جيراف، مونت. اي اون انيس سيتروس ريغليسيون غام اللي هي طبيعيه فيها لي زيسونسيال كما فيها لي ليلى. زيسونس فريمون، وتعطيك واحد الريحه زوينه في البلابوش. او ميم طون كتهضري عليها وكتبتسمي. انفعال. هذيك فريمون جادور. زعما الناس اللي عندهم مشاكل زوينه البنات بزاف هاد لاكام. اللي تري بيان. لا هي اللي بان دو بوش ديالها. وي غزاله بزاف. عندنا لو بيكار جي فرير. هذا لو بيكار جي فرير الناس اللي بغاو تبيض الاسنان. داكوغ سي ابو بيكربونات اي لا بروميناين. الناس اوسي اللي عندهم مشكل ديال اللثه، ولا باغ اكزومبل تيديروا لي زامبلون. الناس اللي تيديروا لي زامبلون كتكون اللثه فريمون تري
هانتوما مدام ليلى نسولك واحد لا كيسيون، عافاك واش هذا ما عندوش شي اضرار على لي دون ديالنا؟ لا با دي تو طبيعي. دونك كما قلت لكم البيكربونات راه حاجه معروفه تعرفوها كاملين بانه سان برودوي اللي يبيض الاسنان، وفيه لابغوميناين واحد الماده اللي تتعاونوا باش تاكتيفيه مزيان. وشحال من مره نقدروا نديرو تقريبا يوميا؟ يوميا نقدروا نديرو فيه يوميا، نقدر نرجعوه كوم دونتيفريس تاع شاك جور. لاستوس اللي تقدري ديري مع تقدر تخلطيه غير افيك شويه تاع الماء، ولكن لاستوس اللي تيجي وافقو مزيان سي افيك دو لو اوكسيجيني. الاكسجيني تتخلط معاه، دونك منها تبيض الاسنان ومنها علاج اللثه ديالنا باش يكون فيها لي سينيور. داكور مزيانه كاع هذه القضيه ديال لو اوكسيجيني. سمعتوا البنات، خلطوا مع لو اوكسيجيني باش تلقاو النتيجه اللي بغيتو. انا هضر لكم على لا غام سانوجيل. لا غام سانوجيل حتى هي اون غام حتى هي كي لارج فيها بور لي سوان جونسيف. عندنا لا سونسيبيليتي لي سوان جونسيف توجور فاش تكون عندنا اللثه ديالنا مريضه، لا سونسيبيليتي تكون عندنا حساسه بزاف. ابخي عندنا لي كلاسيك ديالها وعندنا اباز دي زويل اسونسيال و لي تيرمال. دونك عندنا لا جونسيف افيك لي زويل اسونسيال اباز دو سوج اوكاليبتوس، ديال او تيرمال كي سون اباز دو كليور et potassium. C'est un soin complet, ça veut dire كامل. Donc que ce soit le tartre, l'huile ou علاج voilà. وعندنا هذا ديال سانوجيل بلانشور. d'accord. وتوجور كيما ان دونتيفريس لا بديت تكمل افيك ان بان دو بوش اللي هما هادو. عندنا لو سوان انتي بكتيريان، عندنا لو بلانشور اي كومبلي، وعندنا لو سوان جونسيف. توجور على حسب البيزوان ديالنا، الاحتياجات اللي عندنا. داكوغ. ومن بعد ندوز لكم لا غام بريزيدون. سي لا غام تاهي كلاسيك بحال الشكل ديالكم، حتى هي فيها عندنا لا غام بريزيدون. دونك لا غام بريزيدون حتى هي عندنا ان بان دو بوش ديال لوختو لي زامبلون، عندنا ليجيان اليوميه. هذا تا هو خطير بزاف. دونك فريمون الناس اللي عندهم مشاكل ديال اللثه الغسمي باغمي لي برودوي واعرين في علاج اللثه. ديال ديفونس سا فو الناس اللي تا هما تكون عندهم الريحه وما تكونش عندهم واحد المناعه في لابوش ديالهم، تنستعملوا ديفونس. اي ابخي اون ا السونسيبيليتي الناس اللي عندهم الاسنان حساسه بزاف و لو بلانشور. والهيلتي لا اوسي كاين في لاغام هيلتي او نيفو سي انتي بكتيريان، سا فو الناس اللي تكون عندهم مشاكل بزاف في اللثه ديالهم. ابخي اون لي بات دونتيفريس فيكساتور ديال الناس اللي ديال السنينات. ومادام داك ليكوديرم الصغير. دونك ابخي اون لي بروسادون فرشات الاسنان اللي هما تيكونوا ادابتي على حسب النوعيه ديال السنان ديالنا ولا اللثه ديالنا. دونك تكونوا سوا سوفت خفاف ولا ميديوم. داكوغ. لي غام تيخرجوا عندنا بزاف سي لا غام غوم بامتياز. ابخي عندنا تو سكي لي بروسيت انتردونتير اللي هما تيكملوا لنا النظافه ديال السنان. ماشي ضروري تكوني دايره لي باك، يعني اي واحد يقدر يستعملهم. بحال الشكل ديال لي فيل دونتير. لي فيل دونتير هذا كاين اللي تيرتاح في لو فيل دونتير، كاين اللي يرتاح في لي بروسيت انتردونتير. دونك هنايا تقدروا نمشيو حتى الدراس دغيير ونقيو ما بيناتهم. داكوغ. ميرسي مدام ليلى على هاد النصائح ديالك. وكما كتشوفوا مدام ليلى عطاتكم واحد اش غنقول لكم واحد النظره على قالت لي ديما كتهضري على لو فيزاج لو كور، علاش لما تهضريش على ليجين بيكودونتير. الوغ نتمنى تكونوا استفدتوا منها ونشكركم بزاف وجمعه مباركه وميرسي بوكو.